لله على السلامة. على فكرة لحقناكي بآخر لحظة. انتو مين؟ أنا وين؟ شو عملتوا فيني؟ طولي بالك، اهدي، روقي أعصابك. قد ما صرختي ما حدا رح يسمعك. الحقيقة نحن كان عنا خيارين، يا تبقي انت يا الجنين. حطينا حالنا محل أهلك، قلنا لا أكيد لازم تبقي انت، فروحنا الجنين. يخرب بيتك، يخرب بيتك، شو عملت؟ نحن ما بدنا نخسرك، إذا بدك تضلي عايشة لازم تهدي أعصابك وتروقي. مدام جمانة، أنت غالية علينا كثير.